السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ويا هلا فيكم جميعا. في الفيديو السابق نزلت طريقة السويس رول الياباني وكان بطريقة فصل الصفار عن البياض، واليوم إن شاء الله وبحسب طلبكم بشرح السويس رول بدون فصل الصفار عن البياض وبدون ميزان وبطريقة مرة سهلة، والنتيجة سويس رول طري كأنه اسفنج، والطعم مش قادر أوصف لكم، اترك لكم التجربة. وكمان بسوي معاكم حشوتين للسويس رول مرة طعمها حلو، حشوة بسويها معاكم والحشوة الثانية بشرحها بالتفصيل، والطريقة الثانية يلي بشرحها إن شاء الله برفعها لكم فيديو قصير. ولمعرفة الطريقة يلا نبدأ بخطوات العمل. وقبل ما نبدأ نسوي السويس رول بنبدأ بخطوة مهمة، وهي جمع ونخل المواد الجافة. وعشان يصير معانا الكيك هش بزيادة بناخد من كمية الدقيق ملعقة كبيرة بنستبدلها بملعقة كبيرة نشا. طبعا بداية بقيس المواد الجافة لكيك السويس رول بالفانيليا. حطيت هنا كوب دقيق أبيض معياري، أخذت منه ملعقة كبيرة دقيق واستبدلتها بملعقة كبيرة نشا، وبعدين حطيت الدقيق على المصفاة وحطيت على الدقيق نصف ملعقة صغيرة بيكنج باودر ما يعادل 2 جرام. بننخل المواد الجافة وبنحطها جانبا، وبننتقل لتجهيز المواد الجافة لكيك السويس رول بالشوكولاتة. بنحتاج كوب إلا ربع دقيق، بنشيل منه ملعقة كبيرة دقيق وبنستبدلها بملعقة كبيرة نشا، وبنحط على الدقيق والنشا 3 ملاعق كبيرة كاكاو جودة ممتازة، وكمان أضفت نصف ملعقة صغيرة بيكنج باودر، وبعدين دخلت المكونات وحطيتها جانبا. طبعا الأكواب والملاعق يلي استخدمتها أكواب معيارية، ممكن تستخدموا أكواب قياس 240 ملي أو 250 ملي حسب المتوفر عندكم. والدقيق يلي استخدمته في هذه الوصفة دقيق الفاخر الكويتي، ممكن تستخدموا أي دقيق أبيض متوفر عندكم. وبنقلل البروتين بإضافة النشا، وبعدين بننتقل لعمل كريمة الفراولة. وعشان نسوي كريمة الفراولة بحط في وعاء صغير ملعقة كبيرة جيلي الفراولة، وبحط على جيلي الفراولة ثلث كوب ماء ونصف ملعقة صغيرة فانيلا. بنخلطهم تمام، وبعدين بننتقل لتحضير الكريمة. بنحط في وعاء كوب معياري كريمة شانتيه، وبعدين بحط عليها سائل جيلي الفراولة يلي خلطته بداية. بنخلط الكريمة مع سائل جيلي الفراولة حتى تبدأ تثقل، وبعدين بنضيف على الكريمة ثلث كوب من صوص الفراولة يلي جهزته معاكم بالفيديو السابق، بحط لكم الرابط في صندوق الوصف. وبعد إضافة صوص الفراولة بنخلط شوية حتى تندمج المكونات. لا تخلطوا الكريمة زيادة، احنا هنا نسوي كريمة حشو وما نسوي كريمة تغليف الكيك عشان ما يضيع معاكم طعم الكريمة. وكده صارت كريمة الفراولة جاهزة. وبعدها بننتقل لعمل كيك السويس رول بالشوكولاتة. ولعمل كيك الشوكولاتة بنحط في وعاء 5 حبات بيض صغيرة أو 4 حبات بيض كبيرة بدرجة حرارة المكان. بحط على البيض ملعقة صغيرة فانيلا وكوب إلا ربع سكر حبيبات ورشة ملح. طبعا مرحلة الخلط أهم مرحلة في نجاح الكيك. بنخلط البيض مدة لا تقل عن 10 دقائق أو بحسب سرعة العجانة. إذا بتستخدموا العجانة بينفش معاكم البيض بسرعة، بيحتاج معاكم حوالي 5 دقائق. وإذا المضرب اليدوي بيحتاج معاكم من 8 دقائق إلى 10 دقائق. مهم جدا حتى يصير البيض بالشكل الموضح حتى تحصلوا على كيك ناجح. طبعا هنا بهذه المرحلة مهم جدا تستخدموا المضرب اليدوي العادي أثناء إضافة المواد الجافة. أنا استخدمت المضرب الكهربائي لأني مستعجلة عشان تحصلوا على هشاشة أكثر وكمان ارتفاع أكثر. هنا أنا لما استخدمت المضرب الكهربائي حطيت الدقيق مع الكاكاو يلي جهزته سابقا على مرحلتين وخلطت بهدوء، لأن الخلط الزائد بالمضرب الكهربائي بيفرغ الهواء من الخليط وكذا ما بيصير معانا الكيك هش. لذلك مهم تستخدموا المضرب اليدوي، وبوضح لكم إن شاء الله في كيك الفانيليا. وآخر مرحلة حطيت باقي كمية الدقيق مع الكاكاو وحطيت 2 ملاعق كبيرة زيت. الزيت بيخلي الكيك أطرى بزيادة، وبخلط بهدوء. وكده صار خليط كيك الشوكولاتة جاهز. بنظف جوانب الوعاء تمام بالإسباتولا وبتأكد إنه الدقيق انخلط بالكامل. بعدين بحط خليط الكيك في قالب مبطن بورق الزبدة
أو بورقة تeflon قياس 30 في 40، وده القياس المناسب لكيك السويسرول بدون الفصل. بوزع خليط الكيك تمام على الصحن حتى يصير معي الكيك متساوي، وقبل ما نحط الصحن في الفرن بنطرق الصحن من طرقتين إلى 3 حتى نفرغ الهواء وما تصير في الكيك فراغات. مهم جدا قبل ما نحط صحن الكيك في الفرن يكون ساخن جدا. بنسخن الفرن قبل ما نحط الصحن لمدة 10 دقائق على درجة حرارة 220 مئوية، وبعدين بنحط الصحن. طبعا مدة استواء الكيك 10 دقائق النار السفلية ودقيقة واحدة النار العلوية حتى ما ينشف معاكم الكيك وبعدين يتكسر أثناء اللف. وهنا بعد ما خرجنا الكيك من الفرن بنغطيه مباشرة بمنشفة وبنخليه لمدة 10 دقائق مغطى، وبعد مرور ال10 دقائق بقلب الكيك حتى نشيل ورق الزبدة أو ورق التفلون. هنا بعد ما نشيل ورق التفلون أو ورق الزبدة بنحط ورق الزبدة أو ورق التفلون وبعدين بنقلب الكيك مرة ثانية. وهنا معلومة مهمة، سطح الكيك مهم جدا تشيلوه إذا بتسووا مشروع من البيت. أنا ما شلته حفاظا على النعمة. ليش مهم نشيل سطح الكيك؟ لأن الحشوة تنفصل مع سطح الكيك ما تصير ثابتة على الكيك، لذلك مهم جدا نشيل سطح الكيك. وكيف نشيل سطح الكيك؟ بعد ما نخرج صحن الكيك من الفرن بنحط ورق الزبدة مباشرة على سطح الكيك وبنضغط عليه ضغطة خفيفة وبنخليه لمدة 10 دقائق. بعد مرور الوقت بنشيل ورق الزبدة وبنشال الطبقة العلوية بالكامل، أو ممكن نقلب الكيك على ورق الزبدة. وبعد مرور ال10 دقائق بتنشال الطبقة العلوية بالكامل. وبعد ما قلبت الكيك على ورق الزبدة أو ورق التفلون بنقص بالسكين جانبين من الكيك، جانب بشكل متساوي والجهة الثانية بشكل مائل. بعدين بنوزع الكريمة يلي سويتها معكم، كريمة البراولة. حطيت الكريمة بكيس حلواني وزعتها على الكيك بالتساوي، وبعدين استخدمت الإسباتولا في توزيع الكريمة. وبعد ما نوزع الكريمة بشكل متساوي بنحط على كريمة الفراولة صوص الفراولة يلي جهزته معاكم مسبقا في الفيديو السابق، بحط لكم الرابط في صندوق الوصف. وممكن نقطع فاكهة الفراولة قطع صغيرة ونحطها على الكريمة مع الصوص فيعطي طعم جدا مميز. وبعد ما وزعنا الصوص بننتقل لطريقة اللف. هنا يمكن تلفوها باليد بشكل عادي، لكن أنا أستخدم دائما الفرادة، يصير معي اللف بشكل أرتب وأحلى. وبعد ما لفينا الكيك بورق الزبدة أو بورق التفلون بنشد الكيك شوية بالإسكريبر مثل ما هو موضح، أو ممكن استخدام المسطرة. وهنا وزعت بالأطراف باقي الكريمة. وبلف الكيك تمام، وبعدين بحط الكيك في الأداة المخصصة للسويس رول مصنوعة من الأكريليك موجودة في موقع شي إن. فائدة الأداة مهم جدا، تخلي معاكم السويس رول شكله دائري. وبعد ما لفينا السويس رول بنحطه في الثلاجة على الأقل 3 ساعات، ممكن نخليه لليوم الثاني بتكون الكريمة متماسكة أكثر. وبعدها بننتقل لعمل سويس رول الفانيليا. وطريقة سويس رول الفانيليا هنا أنا اختصرت خطوة إضافة المكونات وخلط البيض، والمكونات هي نفسها بسويس رول الشوكولاتة. حطيت 5 حبات بيض صغيرة مع كوب إلا ربع سكر مع ملعقة صغيرة فانيلا ورشة ملح عشان نبرز الطعم والنكهات. وبعدين خلطت البيض بالمضرب الكهربائي اليدوي لمدة لا تقل عن 8 دقائق، ممكن تستخدموا العجانة. وهنا الخطوة يلي قلت لكم مهمة، وهي إضافة المواد الجافة على دفعات مع الخلط بالمضرب اليدوي وليس الكهربائي حتى تحصلوا على كيك هش بزيادة وكمان طري وما يروح مننا الهواء أثناء الخلط. هنا أنا أضفت الدقيق مع البيكنج باودر على 5 دفعات وخلطت بهدوء وعلى نفس الاتجاه. هنا أنا مسرع الفيديو لذلك يبان معاكم الخلط سريع. مهم جدا نخلط بهدوء حتى ما نفرغ الهواء.
وهنا بعد ما خلصت خلط بضيف 2 ملاعق كبيرة زيت وبخلط كمان بهدوء. وآخر مرحلة بستخدم الإسباتولا عشان نتأكد إنه الدقيق انخلط بالكامل. وبعدها بنحط خليط الكيك في قالب مدهون دهن خفيف ومبطن بورق الزبدة، وبعدين بوزع خليط الكيك بالصحن بشكل متساوي حتى نحصل على ارتفاع واحد. وبعدها بنطرق الصحن طرقتين إلى 3 حتى نفرق خليط الكيك من الهواء وما تصير بالكيك فتحات. وبعدين بنحط صحن الكيك في فرن ساخن مسبقا لمدة 10 دقائق في الرف الوسط، النار من تحت 10 دقائق ومن فوق دقيقة واحدة فقط. وبعد مرور وقت التسوية بنخرج الكيك من الفرن وبنغطيه مباشرة بمنشفة لمدة 10 دقائق فقط. وبعدها بنقلب الكيك بالطريقة الموضحة. ما شاء الله مثل ما تلاحظوا كيف الكيك طري كأنه إسفنج. وبحط ورق زبدة جديد أو ورق التفلون وبعدين بقلب للجهة الثانية. وهنا أنا قطعت الكيك من الجانبين ووزعت كمان صوص الفراولة. طبعا ممكن ما تحطوا صوص الفراولة، حطوا الكريمة يلي بشرحها لكم الآن وهي كريمة الجبن. حطيت في وعاء كوب كريمة شانتيه، وعلى الكريمة حطيت ثلث كوب حليب وملعقة صغيرة فانيلا. بعدها خلطت الكريمة حتى ثقل القوام معي. بعدين أضفت على الكريمة 7 حبات جبن كريمية، هرستهم تمام قبل إضافتهم للكريمة حتى ما تصير في الكريمة تكتلات، وخلطت شوية حتى اختفت الجبنة. وبعدين حطيت الكريمة في كيس حلواني ووزعتها على الكيك. حطيت بداية قبل ما أحط الكريمة صوص فراولة، هو اختياري لكن بيضيف لكريمة الجبن طعم مرة حلو. وبعدين لفيت الكيك بالشكل الموضح مثل الطريقة بسويس رول الشوكولاتة. وبعد ما نلف الكيك بنضغطه بالسكريبر وبعدين بنحطه في الثلاجة لمدة لا تقل عن 3 ساعات. ممكن تخلوه لليوم الثاني حتى تتماسك الكريمة بشكل أفضل. إذا عندكم مشروع منزلي ممكن تسووه من اليوم الأول في الليل، لأن السويس رول لما يظل اليوم الثاني يكون طعمه أقوى وأحلى. وهنا في اليوم الثاني خرجت سويس رول الشوكولاتة من الثلاجة، ومثل ما تلاحظوا كيف السويس رول أشيله بكل سهولة لأنه التف تمام وانضغط تمام. ممكن تخلوه كذا طعمه كذا مرة حلو، وممكن تغطوه بالشوكولاتة مثل ما سويت. حطيت 150 جرام ما يعادل تقريبا كوب من الشوكولاتة بالحليب والشوكولاتة الداكنة، ذوبتهم على حمام مائي. حطيت على الشوكولاتة 3 ملاعق كبيرة زيت وذوبتها بحمام مائي.
وبعدين حطيت على الشوكولاتة ربع كوب فول سوداني مجروش، ممكن تحطوا بندق أو كاجو أو أي مكسرات تحبوها. بعدين وزعت الشوكولاتة على الكيك مثل ما هو موضح، وبعدها بنحط كيك الشوكولاتة في الثلاجة حتى تتماسك الشوكولاتة. وكده صارت كيكة الشوكولاتة جاهزة. وكيك الفانيليا ممكن تحطوا عليها كريمة، لكن أنا أفضلها كذا. إذا تحبوا أصور فيديوهات كيفية تزيين السويس رول وكمان دهن السويس رول بالكريمة وكيفية الرسم على السويس رول، اكتبوا لي في التعليقات. وكده صار معي سويس رول الفانيليا والشوكولاتة جاهزين، من ألذ الطرق يلي بتجربوها. وأخيرا أتمنى تكونوا استمتعتوا واستفدتوا من فيديو اليوم، ولا تنسوا مشاركة الفيديو مع أصدقائكم عشان الاستفادة. في أمان الله.